السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي، إخواني، أخواتي، فرصة سعيدة. صحيح، هذه مدة ما درتش فيديو، اسمحوا لي. والناس اللي كيهضروا باللغة العربية الفصحى اسمحوا لي أيضا. حاولت نديرهم من قبل، ما لقيت بأننا حنا لي ماروكان الموني ديالنا عندنا بالفرونسي، لي زاغاب، دونك سيرتو لي بيي لي في الغولف، لي السعودية، مصر، الموني ديالهم بالونجلي. دونك سا سيغ ا كوا انني نديرها باللغة العربية الفصحى والموني عندنا بالفرونسي. دونك ديزولي، سمحوا لي. غادي نهضر باللغة ديالنا الدارجة. دونك هي عندي لو ميم فيديو كاين بالفرونسي، دونك او كاو. دونك اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نهضر على لوتي طومبون. دونك اون فا كونتينيو نوتر ابرونتيساج، غادي نكملوا التعلم ديالنا. كنا هضرنا على لي زوتي دو سيليكسيون. دونك اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم بعد هذه الفتره ديال الغياب لاسباب ديال الخدمه، كانت عندنا خدمه مزيره، كانوا دي كاتالوج خصهم يداروا، كانت عندنا اون بيريود اللي شارجي. دونك سمحوا لي. دونك لا دابا حاليا راه الجوج ديال الصباح. دونك قررت انني ندير اون فيديو ضروري للناس اللي كيتسناوني، ومشكورين جزيلا الشكر. دونك اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نهضروا على لوتي طومبون. لوتي طومبون ان اوتي، دونك هو ان اوتي ديال الغوتوج ديال لي زيماج. وكان عندنا دوطخ زوتي دو غوتوج ديماج، عندنا لوتي بياس اي لوتي كوريكتور. دونك اللي هما هادو لوتي بياس اي لوتي كوريكتور. مي كرويي موا، دونك دي فوا خاصك تخدم بلوتي طومبون، كطيح في ديكال اللي انت خاصك تخدم بلوتي طومبون. لوتي طومبون عنده دي زاستوس، لان هاد لوتي بياس هذا هو لوتي لو بلو فاسيل في هاد لي زوتي، اون بليس دو لوتي كوريكتور. ان دو سي دو اوتي، دونك واحد من هاد الجوج هادو. ولوتي بياس هما لي زوتي لو بلو فاسيل او نيفو ديال الغوتوس، لان غير كتكليكي وتجليسي صافي سي بون. مي دي فوا ما خدامينش، في دي كا كيكونوا لي ديليكا ما خدامينش، يا اما خصك تخدم بلوتي طومبون، كتلقى راسك ضروري تحتاج تخدم بلوتي طومبون. دونك لوتي طومبون عنده دي تكنيك، الا دوك لي تكنيك ما كنتيش عارفهم ما تقدر تخدم به، واخا دير اللي درتي في الاخر غتانيلي كلشي وغتخلي ليليمون ديالك، وتقدر تمشي ترجع تقلب على شي فيزيال واحد اخر. الوغ كو الا كنتي عارف تخدم بهاد لوتي هذا، دونك بزاف ديال الامور غادي تحل. دونك الا كنتي ماشي ابوني، باقي ما تابونيتي، دونك جو فوز انفيت، ادعوك للاشتراك. الا كنتي ديجا ابوني، دونك ما تنساش تلايكي، تكومونتي، ولا عندك دي كيستيون ولا بغيتي تتعلم شي حاجه، دونك خليها ليا لتحت، وان شاء الله الرحمن الرحيم راه نجاوب على كل سؤال. غادي نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك لوتي طومبون، دونك نورمالمون نتوما عندكم لوباسيتي هنا 100%. اللي خصكم تردوا لوتي طومبون البال ليه في هاد لوتي طومبون هما جوج الحوايج ولا ثلاثه. دونك الاولانيه لوباسيتي، والثانيه الينيي، والشي الاخر بلا ما تصدعوا راسكم معاه. دونك هاد لي مود هادو بلا ما تصدعوا راسكم معاهم، انا بيرسونيلمون je suis dans le domaine depuis longtemps, j'ai jamais utilisé les outils. C'est pas les outils, les options. Donc, هذا ما كيمنعش انكم تمشيو تجربوهم، اما ما عندناش الوقت انني نبقى نجرب، غير لان بالنسبه لي غير الضياع ديال الوقت. دونك ما غاديش نضيع الوقت انا في هادشي نبقى نجربو. دونك منين نوريكم هادشي اللي غنوريكم دابا وتعلموا، سيروا جربوا ديك الساعه شويه بشويه. والحاجه الثالثه اللي هي بوطون دروا، وتردوا البال ليبيسور ديالو ولا ديورتي. وهنا عندكم دي فورم، هاد فورم تاع من بعد ان شاء الله ملي تعلموا وتقدر تحتاجهم. ربما تجي انت بشي ماكيت، عندك شي ماكيت ولا ان تريك ولا ان فون، ولا بغيتي دير شي حاجه، دونك هادو تقدر تخدم بهم. مي اون طون نورمال الا كنتي باغي تريتي ولا تغوتوشي اون ايماج، بغيتي ترد ليها ليطا ديالها بوغ اون ريزون بوغ اون اوتر، دونك غادي تخدم بالوتي الفوقانيين. دونك ليبيسور لا ديورتي. دونك لا ديورتي شنو هي؟ لا ديورتي راه نورمالمون الا كنتو شفتو معايا لي زوتي الاخرين اللي كنت هضرت عليهم، لوتي غوم سي دو سويت، دونك غادي تعرف بان لا ديورتي هي ملي تيكون لوتي ديالك عندك في 100%. دونك لي بور ديالو تيكونوا نت، او ا 0% لي بور ديالو تيكونوا فلو، او اونتر 100% و 0%. دونك لا ديورتي غادا كتنقص ولا غادا كتطلع. اي ليبيسور راه هي لا طاي ديال لوتي ديالك. انت شوف هنايا لوتي ديالك قداش غادي يولي، شتي؟ دونك سي على بركة الله غنبداو.
اول حاجه قبل ما تبدا التريتمون ديال الفيزيوال ديالك هي انه خصو يديبليكا. بور دوبليكي ان فيزيوال ان كالك كونترول جي، دونك كونترول جي كوم جمال او كونترول زد، ولا الا نسيتي الراكورسي كلافي دونك تاخذ الكالك ديالك هو هذا، غتكليكي وتجلسي وتجيبو في الكرياسيون د الكالك هنايا حدا الكوربي هذا فوق هذا اللي كيمكننا نكريو ان كالك اطلق وهو غيتكوبيا. علاش؟ باش لا قدر الله درت شي ايرور بلا ما نمشي ندير كونترول ال زد كونترول ال زد ونرجع للور ولا نفيرمي وندير ليه بلا ما تونغوجيستري، غادي نجي لهنا غادي نفيرمي هذا نسدو سيبريمي ونعاود ناخذ ليماج ديالي هاهي اللي انتاكت. دونك انا غنديبليكيه وغنجيب. دونك لو تي طومبون باش نوريكم هنا غادي نخليه اليني ونوريكم من بعد لا ديفيرونس ما بين اليني و نون اليني لوباسيتي لا 100%. دونك بغيت نديبليكي هاد المازيل هادي فهاد لا زون هنايا ادروات. دونك جو في اوغمونتي لا تاي بيسكو هنا ليليمون اللي عندي كبير و لا زون تريتي كبيره، دونك سي با لا بين انا ندير صغير. تقدر دير صغير ولكن سافا تو بروندر دي طون، غادي يشد لك بزاف د الوقت. دونك لوتي ديالي غادي نكبرو ها هو. لا ديورتي ما كاينلاش انها تكون صغيره، دونك نطلعها وغنجي لهنا وغنمشي للاين ها هي لوي جو في كليكي. دونك شنو كدير الت كيفاش انا الت باردون لو تي طومبون كيفاش كيخدم؟ باش تخدمو خصك ضروري تبريسي الت وتبقى بارك عليها وتمشي لا سوري ديالك وتمشي لا زون اللي بغيتي تاخد منها لي شونتيون دو كولور لي شونتيون د ليماج وتكليكي بالبوطون غوش د لا سوري، دونك البوطون العادي وتكليكي ان سامبل كليك، تطلق من الت وتمشي داك الساعه فين ما مشيتي وتشوف لا زون اللي بغيتي تبدا فيها هنايا هنا. المهم تشوف لا زون اللي بغيتي. Après, tu cliques avec le bouton de la souris, donc toujours le bouton gauche, ou de glisser. هنا بلا ما تطلق لا سوري غير جليس ماشي مشكل. انا غنطلق لا سوري، شوف اش غيوقع. انا غنديسوندي، انا نهبط لتحت، غنعاود نكليكي. شوفوا واحد الكروه ها هي هنايا، هي هنا كروه، شوف شتيها. دونك هذيك الكروه تبعاتني هبطات، هي هذه المعنى ديالها اليني. اليني اللي عندنا هنا هي هذه المعنى ديالها، انني لوتي ديالي كيتبعني فين مشيت، هو غيجيني في هاد الجوايه هادي الكخوه. نتوما شوفوا شا هاي كانت هنا شا دونك هي هاديك كيتبعني. دونك مزيانه هاد في ديكا بحال هاد الكا هادي مزيانه انه خصو يتبعني. كاين في ديكا اللي كتكون ما باغيش يتبعك، علاش؟ كتبغي تاخد من نفس لازون وتعاود ديبليكا في بلاصه اخرى. في هاد الكا هادي لا، هادي في هاد الكا هادي من الاحسن انه يتبعني. انا غادي تري بيان وتمشي عادي، تقدر تمشي هكا. ainsi de suite. Donc je peux descendre par exemple en bas, augmenter la taille ديال l'outil ديالي هنا لان غادي نبقاو هنا بزاف. هاهي اصلا لا زون تريت كبيره، دونك دو بريفيرونس انني نكبر لا طاي ديالي. شاش قلت لكم ممكن دير صغير ولكن سافا تو بروندر دي طون، راه غيشد لكم الوقت. كول تري بيان. المهم بيان سور حنا في الخدمه العاديه ولا ديال بصح ما غنديرش بحال هكا، لان هنا كيتشوفوا الشغل. خصني ندير نوت استوس. جو في انولي دونك ولا بلا ما انولي غادي نسيبريمي هذا الكالك ها هو ونعاود نيبليكيه. هاد المره جو في ديكوشي اليني، شوفوا واش غيوقع. فوالا اوكي جو في ديكوشي اليني. جو في غوفيغ لا ميم شوز. دونك الت باش كناخد ايشانتيون ديال ليماج. الت ماشي بالضروره العين، نقدر من هنا، نقدر من لابوش، نقدر من لتحت، اللي بغيتي انت. المهم حنا خدينا من هنا قبيله من العين باش نشوفوا عاوتاني. جو كليك جو غولاش الت وغنجي هنايا. هانتوما شوفوا جي با غولاشي لا هنا في لو بوطون د لا سوغي، راني باقي بارك عليه. دابا جو في غولاشي البوطون د لا سوغي، انا غنطلق منه، انا غنهبط لتحت بحال اللي درنا قبيله هنايا. شوش غيدير؟ غيرجع ليا البوان ديبار، شتيه؟ هادي هي المعنى ديالها نون اليني. نون اليني فو دير كوا؟ نون اليني انني مني غادي نبدا خدام بلوتي طومبون ديالي وغنبريسي لو بوطون د لا سوغي، اون فوا غادي نطلق من لو بوطون د لا سوغي كنقول ليه رجع ليا البوان ديبار. دونك
دونك هي هادي هانت شوف جو كليك جو بريس جو غولاش لو بوطون دو لا سوري غنجي او رجع شتي جو كليك جو بريس انا جي غولاشي البوطون دو لا سوري غيرجع الا ما طلقتش لو بوطون دو لا سوري غيبقى تابعني هاو راه غادي معايا هاو ما طلقتش البوطون دو لا سوري انا جي با غولاشي البوطون دو لا سوري جوسكا بريزون لحد الان باقي ما طلقتش البوطون دو لا سوري ولكن اون فوا جو غولاش لو بوطون دو لا سوري عاوتاني غيرجع لي البوان ديبار هي هادي المعنى ديالها اليني l'opacité غادي نشوفوها كونكريتمون هنايا في هذا لو كا هذا جي بريباري ان اوتر كا هو هذا احسن مثال لوباسيتي انا جو في اليني هادشي جو في انولي باردون وغنعاود ديبليكي و جي ديسيدي باغ اكزومبل في هذا الكا هذا ديزولي كان عندي هنايا ليليمون تخوي دونك جو في فوار فيرسيون بريسيدونت لان ما جي با انregistré الفيزيال دونك غادي يرجع لي ليطا انيسيال غنشوف هنا شتي ها هو رجع لي ليطا انيسيال دونك هادي اللي بغيت نخدم عليها دونك جو في ديبليكي ليماج هاديا دونك الا كنتي باقي خدام في ليماج ديالك ولا في الفيشي ديالك ولا في شي فلاير خدام عليها تا با اونكور في انregistré دونك il suffit الا بغيتي ترجع اون اريال بوين دو ديبار غادي تجي الفيشي وغادير فيرسيون بريسيدونت وغادي يرجع لك كيما كان يعني كما كان في لوفيرتور ديالو الا فات منك ودرتي انregistré سي ترو طار دونك هنا انا كنت عارف راسي ما درتش انregistré دونك داكشي باش عرفت بان غادي نريكوبيري دونك هنا باغ اكزومبل اون ا ديسيدي دو تريتي دونك قررنا اننا نتريتيو هاد لا زون هادي نماسكيوها ما تبقاش عندنا بحال هكا بغينا ترجع بحال لو غيس ديال الجين دونك انا خد لوتي ديالي بيسك هاد لا زون تريتي لي با غروند دونك غادي جو في ريدوير لا تاي بحال هكا لا سي لارجمون سوفيزون جو في réduire la dureté aussi et ديما ملي تبغي تريتي اون زون il faut jamais انا بغيت نتريتي باغ اكزومبل هاد لابارتي ونجي ناخد من هاد البارتي هادي ونبدا نتريتي غيبان الديفو كونترول الت زد عاد واخا انا ما غاديش نكزاجير هانتوما شوفوا انا كليكي هنا الينيا هي عندي انا كليك هاد شوف ما غنعاود نرجع هنا شي غيبان علاش لي طوناليتي دو كولور لي طون عندي ديفيرون غيبان تبان شنو خصني ندير خصني ناخذ من هاد لا زون هادي من حداها ما نبعدش دونك الت وناخذ من هنا باغ اكزومبل هاي باش حتى الموتيف اللي عندي تما يتخاد ها هو شتي نفس الموتيف هو هذا الطبيعي ها هو هنا ناخذ من التحت عاوتاني ونطلع ناخذ من الجناب لا بغيت هنا ونضرب هنا في الجناب نطلع الفوق ونهبط لتحت ونكليكي ونجليسي سي با كراف نهبط لتحت جو في ريدير جو في افيشي هذيك التحتانية ها شتي هنايا ما عنديش داك لا كونتينيتي ديال هاد لو تري بيض باردون بلو شنو غندير غناخدو من هنايا جو في ريدوير لا طاي لحد هنا تري بيان وغناخد هاد لا زون هادي ونجي نحطها هنا اي جو في ولا جو كري هاد لا كونتينيتي هاي سي تري بيان جو في refaire la même chose ici هنا je peux faire Alt, je relâche Alt, je presse et je prends. Je peux prendre هنا واحد القضية هنا عندي une zone اللي فونسي وهنا عندي une zone claire باش ما يبانش لي هاد لو ديفو je dois réduire la dureté هنا وهنا نجي من هنا وناخدها شتي ناخد من هنا الا بغيت هنا باش نكمل داك تري تري بيان ومن هنا ونجي هنا ناخد من هنا وي je clique ici, je prends ici. Ah, très bien. Des fois ملي كنكون خدام بلوتي طامبون ديالي كنقدر نكمل بلوتي بياس ولا بلوتي كوريكتور دونك هادشي غنشوفو من بعد. المهم عندي هو لوتي طامبون. الا بانت لي شي حاجه انورمال كنقدر ريكتيفي. تو اي بوسيبل. هنا غادي نمشي ندوز لوطخ فيزويال.
كما قلت لكم غنديبليكي، غنديبليكي هو، وغادي نشوفوا l'utilisation de l'opacité. Donc هذا عنده لي غيد، on nous a demandé de réduire هاد لي غيد هادو. إلا خليت l'opacité à 100%, donc voilà ce qui va se passer. Donc هنا un autre outil. Donc par exemple un autre modèle ديال الهضره اللي قلت لكم عاد دابا ما تاخذش من اون زون كلير وغتمشي تريتي اون زون فونسي. باغ اكزومبل بغيت نبدا هادي بغيت نطريطيها، ميمكنش نجي ناخذ من هاد لا زون اللي كلير ونجي نطريطي هنا كونترول الت زد، ميمكنش ناخذ من هنا ونطريطي هكا، ميمكنش، سي با بوسيبل، سي با بوسيبل. كونترول الت زد، دونك شنو كندير؟ كناخذ من حداه من هنا ونخدم شي. دونك درت الت وكملت من حداه، ما نمشيش بعيد. لا ديوبتي ليبيسور تو اي بون. انا غنفيريفي نقدر نكبر الوتي ديالي كونترول الت زد. الا بانت ليا ماشي هي هذيك نكبر انولي ونكبر شويه. نجي في الت، في الاول درت الت باردون، هنايا عاوتاني الت من هنا حداه ونجي لهنا ونمشي. هنا جو بريس توجور البوطون. دابا جي غولاشي البوطون، هو غيتبعني، شتو ما تابعنيش مزيان. دونك طلع الفوق هنايا ونكليكي هنا لتحت. تري بيان. دونك هنا اوسي خديت ونمشي. جو فيغ باغي هنا وندير نفس القضيه. هي الت من التحت. الشريف ديالنا اللي كانت في عمرو 60 عام ولا في عمرو 3 سنين ولا 4 سنين، لا سي با لوجيك، سي با لوجيك. او نيفو دو تريتمون يا غيان ا دير، ما كيبان حتى شي حاجه، يا غيان ا دير، ما حتى شي حاجه كي كلوش، يا غيان كي كلوش. او نيفو دو تريتمون، او نيفو دو روتوج ديماج، يا غيان كي كلوش. ما كايناش شي زون باغ اكزومبل اللي كانت كلير ولات فونسي بحال هنا مثلا، ما عندناش بحال هاد لي طاش هادو. لا او نيفو دو روتوش سي بارفي، مي او نيفو دو رياليزم سي با بارفي. هنا فين كتجي لو رول ديال لوباسيتي. دونك جو في ديبليكي لوريجينال اللي هي هادي، اي جو في ريدوير لوباسيتي. دونك لوباسيتي ما يقدرش نقول لك شحال غادي تريدوي. دونك تي فا ريدوير باغ اكزومبل او موتي، و ابخي بانت لك خصك تنقص، دونك تو انول وغتنقص، بانت لك خصك تزيد تو انول وغتزيد. سي اي جو في ريفير هاد المره نفس لوبيراسيون. دونك الت من حداها، جو كليك هنا وغنمشي. تري بيان. جو غولاش لي بوطون، انا غنمشي نطريط. تري بيان. الت من حداه هبط لتحت. كول. هنا جو في فير باغي في هاد لا زون هادي، ها هي. تري بيان. Je vais faire pareil. Très bien. Maintenant Alt. Alt. Et très bien. Voilà. Je peux faire la même chose ici. Non. Bon. Je vais augmenter la taille. Donc باش تاخد واحد القضيه باش تخدموا على نفس لي فيزيوال. دونك لقيتها اللي كانت الفيزيوال باين، vous faites une capture d'écran. دير واحد الكابتور ديكرون وخدموا عليه. دونك هنا جو في ريدوير لا طاي لان لي غيد هنايا عندي صغار، دونك غنغيدوي لا طاي هنايا بحال هكا. تري بيان. الت من حداه، من حداه، ما نمشيش لبعيد، من حداه. انا كنعاودها من حداه، ما نمشيش لبعيد. مشيتي لبعيد راه ما غاديش يخرجك، ما غتخرجش لك ريزولطا مزيان، غدير اللي درتي. دونك هنا هذا هو المشكل اللي تيوقعوا فيه سيغتان فوغرافيست. لو تي طامبون ما تعلموش ليه النهار الاول، ما ضبطوش، دونك ما بقاوش كيعرفوا يخدموا به. ريغاردي. دونك لا جو في ماسكي هذا اللي طريطيت وغنشوفوا لوريجينال. لا سي بارفي. نقصنا السيد ولكن ما حيدناهمش ليه كاملين. حتى في او ديال العين ما كاين حتى شي حاجه كيكلوش، ما كايناش شي زون اللي كتبان لك مغايره على لا زون الاخرى. ها الاولاني اللي حيدناهم ليه كاريمون، ها الثاني، وها هو كي كان. فوالا سي بارفي. دونك الى هنا
قبل ما نودعكم اللي كان باقي ما مابونيش كان وجه ليه الدعوه انه يتابونا. كان عندكم شي تساؤل دونك ما تبخلوش ولا ما تحشموش، ما تخافوش، غادي نجاوبكم على كاع التساؤلات ديالكم. كانت عندكم شي حاجه بغيتو تعلموها قولوها ليا، وما تنساوش لايكي وتبارطاجيو. وشكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.